المر بدا يعدي، مكان مفضل بالنسبه له، عرضيه اوبا، ولكن الدفاع وشديد قناوي ضغط النادي الاهلي بقوه، واقع لعيب من الشرطه كان شيء لم يكن، كانه مغطي التسلل، تحضير والتصويب، واحمد فتحي على طول. ولكن خليني اقول لكم ان كان يجب ان احمد فتحي يطلع الكره بره. واحد يقول لك لا ده هو اتفاجئ ان هو بيشوط ان اللعيب قدامه. واحد يقول لك كده اهلاوي طبعا، يقول لك طلع كره بره مين؟ ده انا هجيب جول. لا، اتفقنا على الروح الرياضيه، اتفقنا على الفير بلاي واللعب النظيف، لكن برافو التحرك الجميل. عبد الله السعيد كان بطيء شويه، كان لازم هنا يكون اسرع ويشتغل بالعرض، عملها قصيره، حاول الدفاع، تصطدم بالراس والسقوط على الارض. هنا كان لازم اللعب يتوقف، لكن احمد فتحي مشغول بالكره. هنا شايف وباصص وقرر التصويب وقرر التهديف وقرر ان ياخد الثلاث نقاط ولو في سقوط لاعب. هذا ما حدث في اللقطه الاخيره. اعتقد بعدها ممكن بينه وبين نفسه، هو انا ما طلعتش الكره بره ليه؟ بص حضراتكم، واضحه الامور تماما.